دوزو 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 نتوما حتى كنبدا انا عاد باش كتبغيو دوزو كينعسوش عندنا في هاد الدرب خيطي بيطي بيق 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 لي داهم يجيبهم تيصدعوني تيديرونجيوني غو هاي تحيات وراء الكاميرا والله الا عرفتيكم كنت خالتكم كنتو غتستمتعوا في حياتكم مي دوماج ما عندكمش خالتكم سميتها حياه كيجيوني نوبات ديال التواضع مره التواضع راه زوين من تواضع لله رفعه احنا متواضعين لله سبحانه وتعالى مش غير لا انه هذا المثل فالابل مع سيدي ربي الغزاله الحب بينو قلتي لي انت الحياه شنو انا نقول لك الحب بينو انا تنعرف نهضر بشلحه ايميق ايميق ولا ايميك ايميك حيت كاين اللي كيقول ايميق ايميق وكاين اللي كيقول ايميك ايميك عندك اختك سميتها انا تعجبني الحال لا عمتي لا خالتي حيت اون جينيرال لما تيكونوا قباحات تيكونوا قباحين وحده سميتها حتى انا شوفو زعما حتى انا شوفو زادو والله العظيم je vous aime je vous adore je vous aime très fort دونك وي نسكت شويه باش حيت ملي كنبغي نقطع كنلقى راسي كنهضر كنتكرفص باش نقطع هاد البدايه الحامضه كامله ما يشوفوهاش في اليوتيوب عاد شي واحد تكرفيسه عاد حياتي كتضيع مع هاد اليوتيوب حق الله ما لقيت جريه الا ما عندكش حياه في العائله هي عندك جو سوي تاتونت واخا تكوني كبر مني سي با غاف انا كيعجبني يقولوا لي الناس تاتا خليك لي سلمى الغزاله ميرسي حريصه عمه نرجعوا للمعقول بركه من التفليه دونك rebonsoir للناس اللي غيشوفونا sur يوتيوب سي لا دوزيام بارتي ديال هاد لو لايف اللي غتكون هي الاخيره حيت انا جو سوي فاتيغي وغنزرب عليهم فهمتوا غنزيد كيلكو زيسويس وغنمشي نتسرح ليا مي زعما انا عرفت راسي حماضيت بهاد الكلمه اللي ما عنديش هادشي انا حسيتكم بغيتو تقولوا ليا مي اكسكوزي مو والله العظيم الا سمحوا لي سيتي راكت لكم اون سيمين تيريبل زعما لو فري سونس ديال تيريبل جافي با المورال كانت عندي تماره بزاف عرفتي واحد كتكون غادي مزيان كيجي واحد السيمانه ولا واحد جوج سيمانات حاجه ما كتبقى كتصدق شعرك هو الاخر ما كيبقاش يصدق فهمتوا توي ديغوتي اللي تيهضر معاك تتغوت عليه انا السيمانه الفايته جاتني حالتي ما فهمتش ديك الحاله اللي جاتني ولكن هادشي اللي عطا الله دونك نرجع للموضوع ديالي اللي هو لي زيسوس الحبيبه ماشي اليوم الغزاله شيماء جو تو برومي جو في بارلي دو سو سوجي دوما باسكو هذا لو سوجي رجع بزاف في هذاك الشيء اللي حطيت وبغيت البنات يصيفطوا ليا بغيت جوج ديال الحوايج بغيت اول حاجه دي زيسوس عندهم علاقه بلا في كوتيديان ديال لي فام ماريي يعني المشاكل اللي تيطيحوا فيهم كل نهار خليني من دوك المشاكل الكبار بغيت المشاكل الصغيورين اللي تيعيشوا كل نهار بغيت دي زيسويس حيت كاينين بزاف الناس اللي ما بغاوش يفهموا بلي دوك المشاكل الصغار هما اللي تيديروا لنا دوك المشاكل الكبار وبغيت او ميم طون دي زيسويس ديال البنيتات ils ont des relations que ça soit marié ولا en couple ولا fiancé ولا سميوها كيف ما بغيتيو مع ناس اخرين كاينين على برا عفاكم باش نقدروا نستافدوا من بعضياتنا ونحيدوا المشاكل شي شويه هادو هما لي زيسويس اللي رجعوا بزاف حيت راه تنقرا جو فو برومي كي كنقرا وكنجاوب داكشي اللي قديت عليه وحنا غاديين بشويه بشويه تنولي تنجاوب كلشي راه هادشي جديد علينا راه تنقولها لكم راه بشويه بشويه انا راه جابرون افيك فو وانا جي با دو بروبليم راه قلت لكم ما عنديش شي سوجي طابو ما تنهضرش فيه ما عنديش شي حاجه ما يمكنش نتناقش فيها ما عنديش شي حد غندوزو قبل من شي حد ولا سو كو جو دي يقدر يقولوا لك واحد الانسان اللي عنده شي شويه ديال التجربه في الحياه ولا فريكونتي دو موند ولا في دي فورماسيون بور سا جوستومون دونك عطا الله ماشي شي حاجه اللي هي ناقصه غير دو مومون كو كاينين الناس اللي تنعجبهم انا والطريقه باش تنهضر معاهم تتجيهم توصل لو ميساج طون ميو جو سوي كونطونت اي جو سوي فيير دو سا اي دايوغ جو فو ريميرسي دونك صبروا معايا بشويه بشويه وانا معكم هادشي اللي كاين دونك هادشي كله معني ما ندير به في اليوتيوب غنحيدو هادشي هضره مع بعضينا
دونك بونسوار غو بونسوار الناس اللي غيشوفونا سور يوتيوب. دابا كنكملوا لي زيسويس. هذا اللايف نيميرو لا بارتي نيميرو 2 ديال هذاك لو لايف اللي انا غنكون حطيت قبل من هذا. المهم غنكون لابسه فيه نفس الحوايج. هادي لا بارتي نيميرو 2. حتى نتوما صبروا معايا، راه مازال ما كنعرفش حتى شي حاجه في هذاك اليوتيوب وحتى شي واحد ما كيعاونني. دونك نشوفوا لي زيسويس كيفاش كاين البروبليم. زعما جو بارطاج افيك فو مي بروبليم. نو جي تاتا حياه، جو بارطاج افيك تاتا حياه كتعطيني الحلول. وين جيت دابا جيتي انت ترحبت في اليوم بغيتي تعطي. عافاكم البنات اب صيفط معاها الميساج. عافاكم اب ولا اس او اس صيفط معاها الميساج. ما نطلعش انا بزاف. الله يحفظكم. سلام اختي حياه، كنتمنى تكوني بخير وعلى خير. عافاك اختي، راني حطيت لك واحد التعليق في اليوتيوب وباينه ما شفتيش، قلت حسن نصيفط لك انا. بغيتك تساعديني وتقولي لي شي طريقه نقول بها الحاجه اللي خاصاني. الخطيبي ديما كيقلدني وكيقول لي ما نسامحكش الا خصاتك حاجه وما قلتيهاش. ايوا انا كنحشم ما نقدرش. بغيت انا راه ما قلتش قلتيها حيت هي كتبان ليا قا، داكشي علاش قريتها قا، اما انا كنقول كاع. كنحشم ما نقدرش. بغيتك تساعديني مع العلم انه تقريبا من نهار كيسولني وكيقول لي راني غنفرح الا قلتي لي خاصك شي حاجه لانني ماشي غريبه عليك، فهمتيني. عاوتاني المواضيع اللي نهضروا فيها مع بعض الاحيان ما كنلقاو علاش نهضروا. ساعديني جاوبيني هنا. جاوبيني هنا. ولا الا كتزاكلي مع اللايف انا غنعاود نصيفط لك في يوتيوب. نصيفط لك غتشوفيه في يوتيوب. عافاك نو فاتيغ با. عافاك تحبني واش انت كيعرفك شي حد مني ما تيعرفك حتى شي حد. نو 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 جو في تو ريبوندر اي تو فا رونتري فوار لا فيديو سور يوتيوب. ما يمكنش ليا ما نكذبش عليك. سني نرجع نقلب على الميساج وندير ليه انغيسترومون نيري. انا لي كونط ديال صحابي ما بقيتش كنلقاهم. نجاوبوا هاد الانسه. عافاكم نرجعوا للموضوع من الاول ديالو. انا تنامن بواحد الثقافه سميتها اللي كيبغي يبوسك تعرف فمك في الظلمه. غادي نهضروا واحد شويه باش نجاوبوا على هاد السيده هادي. دونك انا فاش كنكون مع اون بيرسون كتعرف نورمالمون شنو هما الحاجيات ديالي، ما كنطلبهم لهاش. كتعرف شنو هما الحاجيات ديالي، هي راه كانت غتفرح وغديرهم لي، راه غديرهم لي بلا ما نطلبهم لها. كيفاش هاد الشخص غيوصل للمستوى ديال انه يديرهم لي بلا ما نطلبهم له؟ حنا رجعنا لواحد الحاجه، حيت دابا انت ما بقيتيش لا فام انديبوندونت. اتونسيون غتولي دابا لا فام ا سون ماري ولا لا فام ا سون هوم. La femme à son homme demande beaucoup de sacrifices. C'est pas une relation facile. ماشي شي حاجه سهله. هي سهله للبنات اللي فاهمين انهم عيالات ومقتنعين بالفطره انه كل امراه تيخصها راجل وكل راجل كتخصو امراه. دونك هاد البنات اللي مفاهمين اللي عندهم هاد القناعه هما اللي غيقدروا يكملوا معايا وهما اللي غيفهموني. ملي تعطات لينا حنا تعطات لهم القوامه في الدين، تعطات لهم بارابور لانهم واخدين غياخذوا اكثر منا في الارث وبزاف ديال الحويجات. تعطات لهم فيما يسمى بالانفاق. انفاق على العيالات اللي هما تابعين لهم، امهم، اختهم، مرتهم، حيت ماشي غير مرتهم راه واحد، وكاينه امهم واحد، وكاينه مرتهم جوج، وكاينين خواتاتهم، وعاد باش كاينين ولادهم هذوك راه ماشي واحد، هذوك راه هما الاولى اللي تيكونوا. دونك انا فاش تنكون مع شخص وتنبغيه يتعامل معايا بهذه الطريقه كيخصني نتعامل معاه بالمراه اللي كاينه عندنا حنا في الدين ديالنا، اولا المراه اللي حتى في الثقافه الاوروبيه ولا في الثقافه الغربيه راه كاينه المراه لا دوس، المراه اللي كاين فرق بينه وبينها، المراه اللي كتهضر بشويه، المراه اللي فمها ما تيخرجش كلمه ديال العيب، المراه اللي كتعرف تناقش، المراه اللي كتخدم بوكو بلوس دماغها وما كتخرجش العيب. لانه اتونسيون لا فام انديبوندونت كتكون زايده فيها واحد النغيزه. بوركوا باسكو حنا عارفين ان مراه مستقله تقدر دير اي حاجه لراسها في اي وقت بغات. واتونسيون راه لا بلوبار دو طون لي فام انديبوندونت هما اللي فاهمين القلب، هما اللي تيعيشوا هذه الحياه اللي انا تنهضر عليها، اللي هما اللي عارفين الفرق ما بين المراه والراجل، وهما اللي كيبقاو في بلاصتهم اللي هي ديال العيالات. وسي جو ترافاي وانا دايره مافي، ما عنديش انا لاش نعاود للراجل اللي انا معاه ولا نعيق عليه، لانه ديك حياتي ديالي اش دخلو هو فيها. كاينه اون في كومون، هذيك لا في كومون حنا مسلمين لحسن الحظ وكنتبعوا السنه. الراجل هو شكارته، ما تنقولوش اللي يدير ليها الفيلا ويدير ليها الطوموبيل، كل واحد ولي موين ديالو. وكنرجعوا تنقول كل حك وتيسي بغطاه. ملي كتكون عندي هاد الثقافه في دماغي وتنكون انا تنخدم بها في الحياه ديالي، بيان سور كتكون عندي اون غولاسيون
اكسبسيونيل مع هذاك الراجل. علاش؟ باسكو جو ريسبكت، جو لو فوا كوم السبيع ديالي، كنسمعو فاش كيكون تيهضر، ما تنتغاودش بزاف، ملي تنبغي نقول فكره تنعرف نوصلها بلا ما نخسر الهضره، ملي كنتخاصموا على شي مشكل ما كنبقاش نجبدوا له في الطبق كل 5 دقائق، ما تنقلبش في التليفون حيت عارفه راسي انا اشنو كنسوى قدامه. ما نقدر نقلب ملي ما يكونش هو باش نعرف راسي فين حاطه رجليا. سمحوا لي الدراري، ولاني هذه ضروري نقولها لهم بين قوسين. من بعد جو برون سوان دو مو بيان سور. ملي كنكون كندير هادشي كامل اون كونتر بارتي هاد السيد il doit me réconforter، خصو يدير ليا الكلمه اللي تنقول تبقاو تضحكوا عليها، الاحتواء. تيخصو يجمعني، تيخصو انا نكون عايشه تحت الجناحين ديالو. يعني الا قلت اي هو غيحس بها في رجلي، الا تضربت انا في صبعي غيحس بها في صبعو، الا انا تنتفت من شعري حتى هو خصو يتنتف من شعرو. يعني اي حاجه تنكون تنطلبها منها تتخصني انا من عند هذاك الراجل تنحتاجها كاميرا، تيكون هو هنايا كاين. وملي كنعطيه الاحساس بالرجوله، راه ما عنده من الاحساس بالرجوله، راه هو يشري لك كادو، هو يخرجك، هو يشري لك هادي، هو يدير لك خاطرك. حيت كوميم حنا العيالات عندنا داك الدماغ، نقدر ندير ان ديني رومانتيك مع راجلي، نقدر نعطيلو بزاف د الحوايج كوم كادو، الوغ كو هو لا. ديما فاش كيبغي يعطيك ان كادو il pense directement لو ماتيريال، اشنو هما الفلوس، شنو يقدر يدير لك بالفلوس. ما تيخدموش دماغهم بزاف. اون بليس دو سا نرجع نقولها ونعاود نكررها، انا جو سوي اون فام انديبوندونت اللي مون انديبوندونس ما بوسي انني وليت اون فام ماتيرياليست بلوز او موان. با ايكوتي جي ترافايي دور، جمعت فليساتي، تكرفصت في الحياه ديالي. سي با بور اوتون كو اجوردي غنرجع لو بوين دو ديبار باش نعاون شي حد. الا كنت غنديرها سوا غنديرها باغ كونفيكسيون جي انفي ديدي كيلكان دوطر، با سي بور اتر افيك كيلكان غير باش نتسمى انا شو افيك كيلكان، نو جو بو با فيغ سا. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ انا مع راسي اقتنعت بهاد الحاجه. كاينه مرا اخرى غتقتنع بحوايج اخرين. هاد البنيته هادي بغات الراجل ديالها يتهلا فيها وبزاف ديال الحوايج، تهلاي فيه باش يتهلا فيك. لي بوزوان ديالك ما تخبيهمش بوحدك، تو بو لي ديكلاري. انا تنهضر مع راجلي وانا رطيطبه وانا زويونه وانا عرفتي حبيبه خاصني واحد اللعيبه شطاف وخاصني واش عرفتي هادي تشهيت، وتنهضر عليها بزاف تنعاودها، لانه راه ما كاينش اقوى من الزنان عند الودنين. تبقاو هكا تعاودي شي، ما تخاصميش مع بنادم، تخرجيش معاه العيب، فرعي ليه تقبي ليه ودنيه. المعلومه عاوديها ليه 7000 مره بحال شي وليد صغيور. سي فاسيل. وديك الساعه غتعرفي هاد السيد واش منو ولا ما منوش، واش فعلا باغي يفرحك ولا غير كيهضر. حيت نورمالمون الناس اللي تيبغيو يفرحوك تيقلبوا على الحوايج اللي خاصينك، ما تيسولوكش هاد الاسئله هادو، تيسولوك اسئله اخرين. تيدخلوا معاك في الخدمه تيقولوا لك واش درتي شوبينغ هاد العام ولا مازال، واش شريتي شي حويجات تلبسيهم في هاد البرد، واش فهمتي. نورمالمون ملي كتكوني هذيك المره اللي كنهضر عليها ضروري ما كيطرحوا هاد الاسئله هادو. الا ما طرحوش ما عندكش علاش تكوني ديك المره اللي انا كنهضر عليها وهزي حوايجك وسيري الله يعاونك، لانه راه تو دون بلوس كو في اي بلاصه غادي يلقاهم. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ دونك الانسان خصو لا ضرر ولا ضرار، الاعتدال. وبيان سور انا تنقولها وتنعاودها، داكشي تيمشي بشويه بشويه. عطيني نعطيك بشويه بشويه، تنتعرفوا على بعضياتنا، ماشي السلام عليكم تنعطيك كلشي. فهمتي؟ اتر اون فام بارلي دوسمون، اتر دوس، متقفه وتتهضري بشويه وتتوصلي الفكره ديالك دون مانيير مؤدبه وبزاف ديال الحويجات. راه هذا راسي دون طون انتيغير. انت اللي غتكوني انسانه مزيانه والناس كلهم غيبغيو يدوروا بك، كلشي غيولي باغي، كنتي اللي غادي تختاري. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ ما تبقيش انت في الوضعيه ديال شوف واش غنتختار ولا لا، غتولي انت صاحبه الراي وصاحبه القرار. خدمي لي على راسك، قراي مزيان، ما كنتيش قرايه تخدمي، شوفي ديك الخدمه ديالك طوريها. شوف ما تشوفوا الا بانت لك شي حاجه غادي تشوفها تو ليسي طومبي وتبداي حاجه اخرى وتضربي تكرفسي واحد العام ولا عامين ولا 3 سنين وما تاكلي حتى شي حاجه، سي با غراف. الا كنتي غتعيشي واحد 20 عام من بعدا بيسو ترونكيل مع راسك. فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ انه مع السراق زيت ولا مع شنو هو داك الحشره اللي تيخدم ما عقلتش عليه. سمحوا لي انا ثقافتي في الحيوانات محدوده. دونك كاينه شي حشره صغيره تخدم في الصيف وفي البرد كتدخل تخبى. دونك في باغاي تكرفسي واحد العامين ما تشري ما تلبسي. شوف راه كل عام كاينه لا مود، كل عام كاين لي ريستورون، كل عام كاين لي كافي برونشي، كل عام كاين ما يحمقك. كونسونطري توا سور مانا، خرجي من راسك ديك لا بيرسون اللي غيتشهى اي شخص يكون معاها، واي شخص غيتشهى يهضر معاها، واي شخص غيبغي. النمله برافو عليك، مريم عندها مع الحيوانات، غيتا عندها مع الحيوانات، امينه عندها مع الحيوانات، قلنا الصرصار. انت واعره امينه، انت عندك مع الحيوانات ومع اللغه العربيه. النمله
وهاجر كتاكد لينا بانها النمله. دونك ما بين النمله والصرصار اللي هو سراق الزيت. جيسبر نكون جاوبتك، فهمتيني ولا فهمتينيش؟ هضري ملي تبغي تهضري ما تكونيش وقحه، لانه في الوضع ديالك جو سي كنتي تتعاملي مع هاد السيد بطريقه تراديسيونيل، tu es la femme nani nana c'est très bien tout ça c'est une bonne chose. مره وعدتي والله ما كرهتكم مشيت لكذا وخديت كذا، شعرتي في راسك شت واحد الفراش غزال، واش في راسك شحال ها قدا وقدا كيدير، قال لي ملي يقول لي انا عندك بلاش راه راجلك داكوغ، بلاش هذيك لا ما بغيتش هذاك الشيء نو، راه هو اي بريفير 1000 فوا تصيفط ليه ميساج تقول له او مون شيري tu es le meilleur je ne sais pas comment je vais faire sans toi tu es l'amour de ma vie. انت هو الضو ديال عينيا. المره الجايه يشري لك الناموسيه، اليوم شرا الفراش، المره الجايه يشري الناموسيه، المره اللي موراها يشري لابارتمون، وبشويه بشويه وانت طالعه كوني همره. وملي تنقول كوني مرا رجعوا للديفينيسيون ديال المراه بالنسبه ليا. شوف اصاحبي جيبي لي النمل وانا السكر. ما كايناش لا ديفيرونس داج. لا ديفيرونس داج لو بيرميريتا دو كومبروندر دافونتاج لا بيرسون افيك كي اون اي سينون باش تقولي لا هو كبير لا كذا لا ما كايناش. كل العمر تيبقى رقم محطوط في ورقه. نقدر تعطيني فكره اوليه على الشخص قبل ما نتعرف عليه، من بعد ملي غنتعرف عليه سوا غتاكد الفكره سوا غادي تانولا. فهمتيني؟ شحال من واحد عنده 40 عام وعنده 16 عام في دماغه، شحال من واحد عنده 20 عام وعنده 40 عام في دماغه، شحال من واحد عنده غير 26 عام ولا غياليزي داكشي اللي ما عمرو ما خياليزاه هذاك ديال 46 عام، لا على المستوى المادي ولا على المستوى المعنوي. دونك كونسونطر توا على انك تعرفي على الشخص. ملي تنشوف شي حد تيكون لو فيلينغ، اتونسيون البنات، لو فيلينغ سي تري تري امبورطون، اون سون فو تحسيتي بشي لعيبه. كاينه واحد لا فيلم لا بيرسون اتيراتك، ما شو ما تضيعش الوقت مع اي واحد. شي واحد ما عجبكش ما دخلش لك لدماغك، عارفي من بعد غير يلعب عليك العشره وغادي تكرفسي مع راسك. انا جو سي بوركوا باسكو الانسان خصو يكون خادم هذيك الثقه ديالو في راسو، خادم دافونس الشخصيه ديالو، باش مني كيتلاقى مع الشخص وكيولي كيدير له شي حوايج باش يجر ليه شحيمه ومن بعد تيبغي يقلب عليه وجهه، يعرف كيفاش يخرج من هذيك العلاقه. ماشي ديما العلاقات هاد العلاقات كينجحوا، الاغلبيه ديال الاحيان كيتكرفسوا على الطرفين بجوج فيهم. دونك من الاحسن الانسان يخدم على الشخصيه ديالو، يعرف راسو شنو باغي، وملي يعجبني الشخص ناخذ وقت باش نتعرف عليه. شوف قال لي راسي نشوفو اليوم بلاش حتى الغدا، سي ان اكزرسيس باش نولف راسي نقدر نحيد ليه اي حاجه في اي وقت. شوف الولد الصغير كيكون كيلعب تتبان ليه الطوموبيل تيبدا تيبكي عليها كيتركل، بالنسبه ليه في ديك الساعه هذاك الشيء سي سكيفو، بحال هذاك الاحساس اللي تيجيك نتيا تتعيديها له تتردها للغيون تتهزيه تدخليه للطوموبيل كتحركي كيشوف الطوموبيل الاخرى غاده على رجليها تنسى ديك الطوموبيل اللي كانت في المحل. دماغك خصو يخدم على هاد ليكزارسيس هذا. اي حاجه غضرني ما عندي ما ندير بها، بوركوا اكوا بون مي جو سوي ميو سون هذيك الحاجه كنت عايشه بلا بها. واش الحياه غتوقف؟ لا ما بقاتش نو مي اون اوكين كا، بالعكس الحياه غتوقف فاش انا ما غنبقاش. تفهمنا؟ ندوزو لحاجه اخرى. ورا خطيبه غيولي الزوج ديالها، خطيبه غيولي الزوج ديالها وما ايسون تري بيان انصوم. باش كتخربقوا مع راسكم؟ ولا خطيبه ما خصوش يشري لها، ولا على هاد الخطيب هذا بغيت تسمى خطيبه غير بالفطره؟ كيفاش؟ حتى انا ما فهمتكمش. الا نتوما دابا بلاتي نقول لك، راه دابا هذا هو الاشكال الكبير. هو نتوما دابا كتلاقاو مع الدري ياك تتجلسوا تتعيشوا في الاحلام وتتجلسوا تديروا عليه الشخصيه اللي ما كايناش. انا مراه شوف مراه مستقله بذاتي، كنصرف على راسي، انا مراه كنشري كلشي من جيبي، انا مراه كتزوجي به كيجيبك للدار. ما كتقوليش ليه حتى انك ديك المراه اللي قلتي لي نهار الاول راه ما بقاتش، وكتبغيه يفهم بوحدو مع راسو باللي انت واحد المراه خاصك الكادو، خاصك تسافري، خاصك تمشي للميريكان، بغيتي تدوزي المالديف. سي با بوسيبل ما شيري. الوضوح شيء ضروري في الحياه. هذاك الشخص اللي كنتعرف عليه راه غيكون راجلي من بعد، ساسبو يكون راجلي، ما عنديش لاش نمثل عليه شخصيه اللي هي ما دياليش. سي ولا ما عجباش شخصيتي سا فودغي دير كون ني با كومباتيبل، والطبع يغلب التطبع. غنبقى اليوم تندير عليه تمثيل واليوم تنعوج عليه، غدا التمثيل ونعوج عليه، بعد غدا غتخرج ليا الحقيقه. ديريها في بالك، تكوني واعره تطيري، الحقيقه تتخرج، الدوام كيتقب الرخام. دونك من الاحسن
نكون انسانه واضحه، ماشي انسانه واضحه هي وقحه، ونشوف شي حوايج اللي هما خايبين فيا نعاود نبغي ندافع عليهم. سي با سا سكو جو سوي ان ترين دو دير، مي جوستومون الحوايج اللي انا تنخدم عليهم زوينين فيا، والحوايج اللي انا زوينين باغاهم وكنتوقعهم من الشخص اللي انا بغيت نكون معاه، نعطي اجوبه صريحه ونبين انا شنو بغيت باش نقدر نكون سعيده مع الشخص، وماشي نقول عليه ولد الحرام صاحبتي كيشري لها راجل الكادويات وانا مرسل عليه التشيته، ورا انت نهار الاول تزوجتي بلا ما يشري لك التشيته، اش بغيتينا نديرو لك حنا اليوم؟ نقجو تكونوا مع الله يكون معكم، ماشي نهار غنطهر لكم انا راه كنجلس في هذا البالكون شي نهار غندير بيق وتكونوا نتوما السبب. شوف بنيتي هضري على حقك، اللي حشم في اللي ضرو الشيطان غرو، ماشي بالضروره قلت لك الانسان يكون وجهه قاصح ويكون وقح ويخرج نيشان، مي دو مومون كو هاد السيد غيكون راجلي و يبروبوز وانا كنت محتاجه يعني داكشي بغيتو داكوغ، نقول له شيري جي فيو سا ما جي بوزوان دو سا، ماشي بالضروره نقول له ارا ليا انت، غير نبين له لو بوزوان اللي انا عندي، ومن بعد راه الفهم تيفهم. على في نظركم العيالات اللي مجوجين دابا تتمشي تقول له من الاول السلام عليكم عطيني واحد 2000 درهم، لا بشويه تتفرش ليها. واش عرفتي راه دزت شت واحد طليمطات ما نقولش ليك غد ليه، واش عرفتي الخياط قال لي دوك الطلامط يطيحوا بالقده والقده، نهار الرابع كتقول لي الحاج طيبت لك العشاء تيتعشى الحاج غد ليه تيفيق في الصباح تلقى وحده الحاجه 2000 درهم كي دارت لها الله اعلم الفهم يفهم، ما تبقوش تخرجوني اللعيب بزاف هادو العيالات مجوجين اللي ما مجوجاش تفهم هادشي افيك موديراسيون وهذا جهد عليكم راه عندنا عائله ولادنا غيتفرجوا فينا من بعد ايوا الحبيبه ديالي امالي، الا كنتي غتزوجي بواحد الشخص وغتبقاي تتمثلي عليه، ولا كنتي غتزوجي بواحد الشخص وغتهزي داركم ديري عرس بلاصه اخرى باش تعيقي عليه وغتولدي ولادك وتبقاي تحاولي تعيقي عليه في حياتك، جو تو دي ما شيري تزوجي، شوفي لك شي سوسن حيت هو اللي غادي يصلح لك. اما الرجاله اللي كنولدوا معاهم الولاد وكنديروا المستقبل وكنزيدوا لقدام حتى في الدين ديالنا، ماشي انا اللي قلت، انا غير تنعاود نكرر لك، هو الرجل الا لا جبتي حداك انت شي سوسن وكديري لي هاد الحاله هادي تضربي السرويات الصباح نرجعوا للموضوع ديالنا. سلام تاتي حياه، السؤال اللي عندي على واحد السيده بعيده عليا وعمري عطيتها فرصه تزعم عليا اكثر من الحدود، ولكن كانت كتهضر عادي حتى تجرأت عليا وقالت لي راجلك معقد، ما جاوبتهاش ولكن ما تنساتش ليا هاد الجرأه حيت انا ما كنبغيش اللي يزعم عليا هكا. في نظرك واش نتجاهل؟ بيان سور كي غنتجاهلها، بيان سور كي غنتجاهلها. شوف ديريها في بالك، فاش يكون عندك ان كونفلي افيك اون بيرسون، ملي كيكون عندك مشكل مع شي شخص، ملي كيكون عندك شي مشكل مع شي شخص، هذاك الشخص ديما كيبقى تيحاول يلوح لك لي بيك، سيرتو الا كان هو اللي غلط باش يجبدك، وسيرتو الا كان مقروص، وسيرتو الا كانت ضرباتو شي شويه الغيره لانه سي هيومان. ديما تنشوفوا الناس تنبغيو ناخذوا لهم داكشي اللي عندهم، ديما تنقولوا واو كون كان عندنا حنا داكشي، هادشي راه خايب، هادشي راه من الشيطان، الانسان خصو يتعود من سيدي ربي، هادشي راه خايب. ولكن هاد الناس كنتلاقاو معاهم سا شونج با كو شاك جور كنشوفوهم. دونك انا واحد الشخص اللي جا تيحك ليا، ما قربت ليه، ما ضريتو، ما عطيتو حتى شي حاجه، يقدر يكون كاع ما قاصده، غير سي جوست اون بيرسون توكسيك وكيعجبها تضر الناس كاملين اللي كتهضر معاهم، جو نفي با دوني لوغ، مي ما نعطيكش وقت. من انتي ولا من انت؟ الا ما قدك فمك دير طاقه من جنابك انت. واش الهضره تلصق فيا اختي؟ ايه معقد وكيعجبني، راجلي مسطي وكنحمق عليه، تيلوح حوايجو في الزنقه ديالك ما ديالكش، يكفي انني انا بغيتو. علاش انت بحال انا لابسه حوايجي ولا عاجبيني وتقول لي وحده لا خايبين؟ ايه لا خليهم خايبين، انا راه شطريتي في المرايه قبل ما نخرج، سي با توا كي فا فينير مي دير شنو هو اللي زوين شنو هو اللي خايب. وهادشي كله باش يكون عندنا تنخدموا الثقه ديالنا في راسنا وتنقراو وتنتلاقاو مع الناس كي فون نو تيغي فيغ لو، وملي كنتلاقاو فيك اون بيرسون توكسيك بحال هادي تنهربوا. اوني با لا بور ايدوكي لي جون، اوني لا بور فيفر، بور اكسبلواتي هاد العالم، باش نكسبلوري ونسافروا ونشوفوا الناس ونعيشوا الحياه. لا نيجاتيفيتي ما عندك ما ديري بها، اي واحد سلبي بغى يفرع لك راسك لوحيه في الجنب وعيشي الحياه ديالك، ما تعمريش به راسك. واش تيكون كاع انا هاد الشخص السلبي هو با ولا امي، تقول لي شي حاجه نقول لها وي داكا وي تو غيزون داكور ان شاء الله واخا داكشي اللي غندير، من بعد راه غندير داكشي اللي قال لي راسي.
ما عنديش ليش ندابز مع عباد الله ولا نفرعسي. جو فو جور جي اون امي، مي جي جوست اونفي دو ديفينير كوم ال. وساعتين نقدر نقول لها المغرب شاعله فيه العافيه، تقول لي واش وصلت لمراكش ولا باقي. ما عندهاش مشكل في الحياه، فيا عندنا شي واخا من بعد داكور شويه عليها. بالنسبه لها الحياه مزربانه. جو فو جور كي لي تري بيان دون سا في، إلي تري بيان ريغول طول طون، مزيانه عايشه الحياه ديالها بخير. علاش؟ لانه الانسان خصو يكبر الثقه ديالو براسو، يعول على راسو. il sera jamais déçu par l'extérieur، حيت قد ما خدمتي على راسك وكنتي مزيان مع راسك، العلاقات، الانعكاس ديال العلاقه ديالك مع راسك هي الانعكاس ديال علاقتك مع الناس. خذها وامن بها. تو فيكسي مريضه. شوفي كره السيده مسكينه من دوك العيالات المسطيات اللي كيتسحب لهم اللي ما تزوجاتش، راه كتبقى بايره وهي كيتسحب لها راسها بايره. بوتيتر كو مزوجه بشي راجل ما مقنعهاش، بوتيتر كو مسكينه ما عايشاش الحياه، بوتيتر كو شافت عندك شي حاجه هي ما عندهاش، بوتيتر كنتي زوينه عليها، بوتيتر غير ضحكه عليها، بوتيتر غير دخلت ولقات دارك نقيه، بوتيتر غير هاد السيده اللي ميشونط. علاش انا جو في لا كالكولي نفرع راسي نضيع وقتي ونضيع مع سيري الله يلقيها ليك سيري الله يعفو عليك. انا بحال هادو تنبقى نشوف فيهم تنضحك ما تخليش شي حد يعصبك كون سافو بالكو. شوف تندابزو على الحوايج اللي كيقيسونا في الحريه ديالنا، في الكرامه ديالنا. دو مومون كو سا متوش با. امتى كنتقاس في الكرامه ديالي؟ فاش تكون تقريب ليا وكتعرفني وكنعرفك، بعدا حنا من نفس المستوى. يعني لا ديفينيسيون ديال الكرامه ولا ديفينيسيون ديال الاحترام ولا ديفينيسيون ديال العلاقه عندنا بحال. واحد حمق ما ملي كنقول المستوى ما تهضرش على الفلوس، نهضر على الدماغ. داكوغ؟ حيت شحال من واحد عنده بزاف ديال الفلوس وحمار، وشحال من واحد ما عنده حتى ريال وبنادم. داكوغ؟ المعيار باش كنحكموا على الناس الاسلوب ديالهم ديال النقاش، الاسلوب ديالهم ديال الهضره، المواضيع فاش كيجمعوا معنا، البلايص فاش كنتلاقاوهم، الاحساس باش كنحسوا من بعد ما كنتفرقوا معاهم وكنمشيو للدار. هاد المعايير مهمين. اي بيان سور الاستفاده اللي كنستافدوا من بعضياتنا، سواء كانت ماتيريال ولا اي ماتيريال. لانه القعده اللي ما فيها قال لك الميده اللي ما فيها فايده ما عندنا ما نديرو بها. الا كنا غنجلسوا نستافدوا، سواء كنضحكوا اونصومبل، سواء كتعطيني افكار جديده، سواء انا تعطيني لا موتيفاسيون في الحياه، سواء كتسمعي ليا وكنسمع ليك. تفاهمنا ولا ما تفاهمناش؟ باش كتعرف الراجل معقول تيكون تيصلي الله هذه اللي قلتها له تسحبتي زعما تعيروني. جيت انا عرفتك كتفرج في اللايف بنقول لكم سميت راجله صحيح حشمت باش ما نبقاوش تنهضروا بالمعقول بزاف. نيري شحال عييت نيري شحال طابت ليا شلاضه هادي راه صافي. شوف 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 غنموت جاتني سخانه. حتى انا جو فوزيم ترو، جو فوزيم ترو. البنات راه هذيك لا ستوري ديال اللايف غدا الجمعه غنقادو البروغرام مع بعضياتنا. دابا نكملوا غنصايبوا بلاننا. جي ان بروبليم اللي هو انا وخطيبي مفاهمين ومزيانين مع بعضياتنا، غير هو كيبقى يلمح ليا باللي انسكنوا مع دارهم، بحال كيقول لي انا ماما خصك تحترميها حيت عزيزه عليا بزاف. وانا كنقول له على راسي وعيني ما عنديش مشكل، ما هضرناش ديريكت في الموضوع. المهم انا بغيتك تنصحيني عافاك كيفاش نفتح معاه موضوع السكن بطريقه زوينه ونقنعو نكريو ونسكنوا بوحدنا، مع العلم هو خدام وكيتخلص مزيان. هذه اسهل حاجه بعدا باش نقولها لكم البنات. اي وحده عندها شي راجل، يعني عندها شي خطيب، اما عندها راجل هذيك تنديروا لها فقره بوحده، عندها شي خطيب ويلاه غيتزوجوا وهي من الضروري بالنسبه ليها تسكن بوحديتها. عندي خلطه سحريه شوفي غادي تدخلي للدار، الدراري يخرجوا الله يطردي عليكم من اللايف، حيت اصلا انا غندير هذا خاص بالبنات تدخلي للدار ماشي ماكي دوشي، نقي عظامك، نقي حالتك. حيت اش نقول لك فاش سيرتو كديري شي رياضه ولا شي حاجه ديريها، رجعي للدار هكا تو ترانسبير، دخلي ضربيها بدوش سخون مع راسك. شوف احسن جيل دوش ديال النهار الكبير جبديه دوشي به داك النهار، حيت هذا موضوع حاسم مهم بالنسبه لك.
نقي لي حالتك وشمي ريحه زوينه تطلع معاك. ملي تخرجي من تم حطي لا كريم ديال كلشي يكون موجود، ما تكرفسيش داك النهار، ما تعصبيش راسك، خصك تبقاي في لا ديتونط، تكالماي، ريسبير، سي ان اكزرسيس. طلسي لحمك باش تشمي ريحه زوينه وتحسي براسك رطيبه. لبسي شي بيجامه زوينه محترمه بيان سور، ما بغيناش الايحاءات الجنسيه، بيجامه زوينه كيوتنس، نشفي داك الشعر ما تخليهش واقف، غير فراجو خفيف، عكير خفيف، ماشي حتى عكير حمري الدنيا، فهمتي؟ شي وحده فايقه مع الصباح باش هو يتبروجيكتا في داكشي اللي بغيتي تقولي ليه. حنا غنلعبوا على الدماغ، وهادشي راه تقدروا ديروا عليه الاسقاط في بزاف ديال الحويجات. صيفطي له ميساج، نشوف عندك بنهار كنتناقشوش مع رجالاتنا في مواضيع مع الصباح ومع الغداء ومع الظهر. النهار كيكون راسهم خدام، كيفكروا منين غيجيبوا طرفه الخبز، كيفاش غي افونسيو، كيفاش غيزيدوا بينا لقدام. خليه تيفكر في هادشي، تفرعيش ليه راسو لا جورني. لو سوار تطلع هكا القمره وتتكون مقاده في السما معاهم، ما كتخليهم يرتاحوا ويتهناو مع راسهم. نشد على التليفون، حنا ما ساكنينش مع بعضياتنا، صيفط له ميساج، اسكو جو بو تابلي، ابيل فيديو حبيبه، حيتاش الاقناع تيخصو الصوت والصوره، ومن الاحسن يكون هادشي ا ديستونس، لانه حنا بغينا الريحه وداكشي تخيلوه ويتبروجيكتا في المستقبل بوحدو، حيت الزوج ديالك الحلال ديالك راه بغيتي ديري الريحه وبغيتي ديري لك خيم، حيت هو بايشري لك الكادو وبيدك تسافري وبزاف د الحوايج، فهمتيني؟ انا تندير لكم هادشي باش تعقلوا. المهم غنعيط له، غنهضر معاه، ما نجيش ونخرج في الهضره نيشان، وكي دايره الحبيبه ديالي، وكي داز النهار وصافا وبخير، وشتي كنت انا كنا تزوجنا، وكون عطيت لك كون لقيتي كويز داتاي ولا كويز ديال هذيك شنو سميتها الفيرفين سميتو اللويزه، كنا جلست حدا حبيبه، وكنا حنا وهادي ونتهاودوا، انا تنطيبك كيف ما تيديروا لينا بالمثل بشويه بالاداب، تنهضر معاك واش كلمه من عندي وكلمه وعرفتي حبيبه، واش في راسك انا جو ميماجين ديجا مزوجه بك وفايقه مع الصباح، وحنا في دارنا وفي داري في دارنا بجوج، ما تلوح لي الهضره ديالي باش نشوف لا رياكسيون، ونطيب الحبيبه الفطور ونانا، ومني تدخل تلقاني في الدار ونانا ما تنقولش كلشي، غير شويه تنعطي غير التشاش باش نخرج شنو عنده. تفاهمنا ولا ما تفاهمناش؟ يقدر هذا السيد يزعم نيشان ويقول لي لا راه هذه اللي كاين، ونقدر انا ديك الساعه نبدا ندير لا ديبا الكوميرسيال ديالي، وحبيبه وانا بغيت نطيب العشاء الراس في الراس ونكون انا وياك، وانا حبيبه يلاه مزوجين، انا ما بغيتش، انا بغيت نعس في داري كلها، وانا حبيبه يلاه هادي، وانا راجلي ولا ما قلتليش هاد الهضره شكون غيقولها لي، وكيفاش انا بغيت نموتيفي على، انا بغيت نقول ليه امك بغينا ندابزو لا خويا لا، ما بغيناش ندابزو، ما بغيناش نديرو ليه الدين، انا غير تكون عندي داري، شوف بغيتي نمشيو نضلو عندها وكلشي، ملي نبغيو نباتو نجيو نباتو في الدار، ما عندكش مشكل، انا ليسونسيال راجلي بغيت نتفرد به في الدار، يلا تزوجنا، حنا بغينا نعيشوا الحياه، انا كاع ندير معاك واحد الحاجه مزيانه، نولدوا الولد الاول نمشيو نسكنوا عندها، يا با دو سوسي، حنا يلا مزوجين حبيبه، اون فاز ديكوفرير، بغيت غنتخاسموا، غنعيشوا الحياه ديالنا بزوج، تندير لك الاحلام، تنخليك تتعيش معايا داري انا وياك، انت فرشتيها في دماغك، عرفتي خطه حربيه، هذا هو المشكل. جو جور البنات كو سا مارش. شوف انا هاد الفكره اللي قلت لكم قسما بالله الا جلي اسيي افيك اون في وخرجت لينا بنتيجه، وجربتها مع بنت اخرى من بعد نوريكم لي ميساج ديالها وخرجت لينا بنتيجه، وجربوها مواتنا وجربوها جدواتنا وجربوها بزاف ديال الناس. شوف فاش تنقول خرجت لينا بنتيجه، سيتادير يا اما بينت لينا الشخص وفهمنا الموضوع كي داير وغادي ناخذوا القرار، يا اما الشخص غيمشي معنا في الراي ديالنا وغنكونوا بخير. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ غير ما غنبقاوش دون لو فلو، غنبداو دراسه المنطقه، غنبداو نفهموا شنو كاين عندنا وشنو ما كاينش عندنا باش نقدروا نعرفوا هادشي واش مسلكنا ولا ما مسلكناش، حيت باقي ما درنا في الطاجين ما يتحرك. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ حشموشي شويه حشموشي شويه، راني تنهضر معاكم وتنقول لكم الهضره غير بالاداب، تنحاولوا ما نجرحوش الاذن ديال الناس، حيت بغينا نستافدوا ونبقاو مؤدبين ونبقاو محترمين. قلة الحياه لا، حتى هاد اللايف بغيت يتفرج فيه من بعد ولادي مني كبروا، بغيت يتفرج فيه الزوج ديالي مني يشرف، بغيت يتفرج فيه الحمات ديالي، هادشي هذا بغيتو تخرجوا عليا مع العائله ديالي، انا بغيت نتفرج فيه امي، عرفتيني شكون هي امي راه ذبحني الا قلت شي كلمه هكا ولا هكا، غتلقاو فضيحه طاطا حياه دابا حتى ها امها. نقول لكم اش كاين، عيلتي مساطين.
ما عندهمش العقل. تفهمنا ولا ما تفهمناش الغزاله ديالي؟ جيسبر تكون وصلتك الفكره، حيت انا قلت لك شنو بغيتي ديري. هادشي تقدري ديريه ليو لا. شوف لا انتي لا البنات، راه كنقول لكم في الحياه كاين فن اتخاذ القرارات وفن الحوار، وكاين فن تعرفي تجبدي الهضره. ماشي الهضره ما تنهضروش في الموضوع في اي وقت، ما تنتناقشوش في مشاكل كبار في اي وقت. وفاش كنبغيو نهضروا في موضوع ما كيجيبهاش تلاقينا في الكولوار، ولا كتكون جلسه خاصه بهذاك الموضوع وتنجلسوا تعطيني ما عندك وتنعطيك ما عندي. اوني دي زادولت، اوني با دي زانفون. لي زانفون باقيين صغار، اي سون ايماتور، نقدروا نتفهموا منهم دي كومبورتمون انفونتين كوم سا. مي باش تكون انت كبيبره ولا انت كبيبر وتجلسوا ديروا في اليدين وتجلسوا تتخاصموا وكتنقصوا من بعضياتكم، مي سيرتو الا انت باغيها وهي باغياك ما كاينلاش. لا الخطه تلقيها في يوتيوب. نزيد لكم اس او اس اخر، لانه انا جو سوي فاتيجي، والله الا جو سوي فاتيجي، راسي ضرني. لا راه غدا غنزيد لايف اخر وغادي نكثر عليكم في اليوتيوب عاوتاني. اويلي على لا راه ماشي مبتسمون. انا كون شوفي الا خلاتني غير ندوز بعدا في برنامج مبتسمون رغم الاعاقه راه بخير، بخير. راه غادي ندوز برنامج اخطر المجرمين. ذبحت بنتها لانها لم تحترم نفسها على الانترنت. انا عرفت راسي ما شكلتهاش مزيان، راهي طانزين. وهذيك هضره اخرى. خليوني ندير لكم هذا الموضوع ديال السكن مع العدوزه في حلقه قادمه، حيت الموضوع طويل. سالو اكسكوزي مو. علاش اختي اون فاتيكسكوزي؟ مرحبا تاتا حياه. عندي 21 عام كنقرا، ما عندي مشاكل مع راجل ماما. انا قبل كنت عايشه عند عند عمه ماما وعندها ولد كبر مني، وكنا كنعجبو بعضياتنا. ما عرفناها مرحقه وبعدنا. ملي كان عندي 15 عام رجعت عند ماما، ودابا شي 3 موا هضر معايا وقال لي بلي كان كيبغيني وعمرو نساني وكان كيحشم، وبلي باقي ليه 1 العام ويكمل قرايته ويخدم ونتزوجوا ما بروبليم. هو انا ما كنهضرش معاه نهار كامل، واخا ما يكون عندي ما يدار كنبغي نجلس مع راسي وهو كيبغيني نهضر معاه اكثر، وانا خايفه لا يعيا ويمل ونكون انا سبب. ودابا ها نتوما تتخربقوا على راسكم. شوفوا انا راه فاش تنقول لك مولو وما تكونيش لصقه وما تكون، ما كيعنيش هذا انك ما تكونيش. راه شوفوا راه الدين ديالنا دين الاعتدال وعافاكم راه كلشي مزيان فيه النص. البنات ما تبقاوش شدوا العصا من راسها. شد العصا من الوسط صاحبي، عمرك تشد العصا من الجناب تفلقك. ديما العصا تتشد من الوسط، ديما نجي انا لو ميليو دو لا شوز، ديما الاعتدال. ما غاديش نكون كولونت ولكن او ميم طون جو في تراسي mon territoire, je vais être présente. شوف tu me plais y a pas de souci، غنهضر معاك مي ماشي بواحد لا كادونس اللي هي طالعه. نقدر نقول لك بونجور شيري، الغدا نقول لك بون ابيتي، جو سي با. مني تهضر معايا نجاوبك، ماشي بالضروره التليفون حدايا ما نجاوبكش. لا بشويه الناس راه ولينا. انا سي جو سوي افيك اون فام كي مغاسور با، اش بغيت ندير بيها؟ علاه انتي تقدري تكوني مع راجل كي نتو غاسور با، تو نبو با. شوف راه حنا ليتر هومان اون بوزوان ديت غاسوري في حياتنا، محتاجين شي حد يكون معنا بوغ نو ريكونفورتي. ما عرفتش هاد الكلمات، داكشي علاش وركت عليهم. انا نعاود نقول لهم لكم شي حد باش يشدنا ويسمع لينا ويعطينا افكار، يحل معانا المشاكل ويهتم بلو كوتيديان ديالنا ويسول علينا. من فاقد الشيء لا يعطيه، اعطيه ويعطيك. انت الا بغيتي الاهتمام وبغيتي الحب هاد السيد خصك تعطيه انت الاهتمام والحب. والعلاقه ما هي الى ان تيغان. لا كاينين بزاف. شو دابا نعطيكم لي فورماسيون كندوز انا دي فورماسيون، نعطيكم لي ليان ديالهم. العلاقه هي واحد الارض غنزرع فيها انا الورد غيطلع الورد، زرعت فيها البطيخ غيطلع البطيخ، زرعت فيها الشيبه غتطلع الشيبه، زرعت فيها الكيف غيطلع الكيف. هذاك الشيء راجع ليا انا. عافاكم. الاهمال راه خايب في العلاقه. اذا اهملتي هناك من ستهتم، كيف ما قالوا له الدراري اذا اهملتها ستجد من يهتم بها. وديري في بالك انت اذا اهملتيه هناك من ستهتم به، لانه
كتعرف الاهتمام افيك موديراسيون، بالاداب، ما نكونش لصقه وماشي او ميم طون انا جو ما tu m'intéresses pas. تا هو راه تا ما يزانيغو، تا هو الا بوزون كتشو لابيل، الا بوزون تجي ميساج، الا بوزون يكون مع صحابو يهز التليفون وتعيطيلو، الا بوزون انك تقول له حبيبه كي دوزتي النهار، ما محتاج انه يدخل ويلقى ميساج، يفيق في الصباح يلقى ميساج ديالك كيف ما انت كتبغي تفيقي وتلقاي الميساج ديالو. شوف نقول لكم واحد الحاجه، هادشي راه والله العظيم عاوتاني بار كونيسونس دو كوز طرات ليا با مال دو فوا. حاليا ما طراتليش، مي حتى انا راه دزت من المراحل بحالكم زعما، جو با فو مونتيغ ندير فيها واعره نقول لكم تزاديت انا بطاله، لا. دوبلي توجور كنت كنحس براسي زايده نغيزه شويه على الناس، حيت انا فيا شويه تاع حراميه، تنفهم بالزربه، تنفهمها باقا كاع ما طارت الحمد لله، قول اعوذ برب الفلق. دوكو كان سا ماريف شي حد اوكان انتيغي يبقى يسقسي فيا يسقسي فيا يسقسي فيا، حتى كي هو ما كيبقاش يسول فيا، اي مون ايغو دو فام كان خايب، انا عندي واحد ليغو مريض في راسو. تنولي تندير دي زيفور باش نرد هذاك الشخص كيسقسي فيا وانا ما نبقاش نسقسي فيه. شوفوا البسالات شو التبريش هذا هو قله ما يدار. كون عندي العقل ديال دابا، كون راني دابا داك الوقت على والله اش درت فيه، كون خيطت فيه بيجامه. كون درت فيه غير لايف. كون حنا دابا ضربنا شي 4 سنين مع بعضياتنا. شوفوا بنادم ما كان عنده ما يدار. لا يعطيكم الستر، خدموا دماغكم، خدموا دماغكم. اسوا لا فام فاتال. دابا غدا الموضوع ديال غدا هو لا فام فاتال. شكون هي لا فام فاتال دوما؟ سي لو سوجي دو دوما اون اكسكلوزيفيتي على شاشاتكم. ما غنحطوش في اليوتيوب باش نخليو الناس ديال الانستغرام عندهم ان بريفيليج. دونك هادشي اللي عطا الله. عييت، جو سوي فاتيغي، درت لكم خاطركم باش ما تقولوش انا ما عنديش الكلمه. انا ملي كنسد هاد لورديناتور سا فودغي دير ساليت. On se voit demain. Demain, je suis invitée le soir. Donc, je vais essayer de le live au cours de la journée. Ce qu'on va faire, demain, je ferai le live vers le coup de 11h midi. باش نحطو مع الجوج ونكون انا ديسپونيبل لراسي لابريميدي. حيت والله العظيم الا جي باسي اون سال سيمين زعما فرانشمون جو ميريت نبدل الجو شي شويه، سي ميريتي. وانا تنقولها لكم ملي تجيكم فرصه تهلاو في راسكم وتخرجوا شويه وتبدلوا الجو، نيزيتي با. غير عاوتاني ثقافه لي بارن، ماشي اللي شدي تنخسرها، لا. شو ناكل اليوم ونخبي الغدا، ونخبي بعد غدا والسيمانه الجايه والسيمانه اللي من موراها وسكي فافيك. ندير دي انفستيسمون دو فالور. نقدر نخرج مره واحده في السيمانه ندير اون بون اكتيفيتي، حسن ما نخرج كل نهار ونمشي لبلايص كنخسر فيهم هي الفلوس، لا. من الاحسن نخرج انا مره في السيمانه ونمشي بلاصه ندير فيها اون اكتيفيتي هكا تكون فيها تفيقني، الكواد نحنقز من شي جبل، جو سي با، نمشي نشوف شي اوتيل جديد، نمشي نشوف شي اوبرج يلاه حلات، نمشي لشي مدينه اخرى، نمشي اختي غير حدا البحر ندير اليوغا. فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ 11 دومان 11 انا غنوض نعس باش غدا نقدر ندير لكم لو لايف 11 حتى انا ما كضربنيش الفيقه بكري. الا ما كان عندي ما يدار كضربنيش الفيقه بكري، مي بون انا غندير لالارم. جو برومي دومان جو فيغ لو لايف. غدا نشرح لك اش كتعني صفا. لا غدا مع 11 انا قبل من الجمعه. انا ومرايا الخطبه بخير. ونشوف واش نديروا ل11 ولا نديروا ل12. يلا وني ل 12 نقربكم ومزيانه صاحبتي نكونوا هي بنات مع بعضينا. الدراري يكونوا مشاو يصليو الجمعه، سافري باش تلقاي البحر وسيروا الله يعاونكم. ولا ما عندكش البحر ديري بانيو في السطح وطلعي ديري حداه يوغا، المهم هو تشوفي الماء. علاش اختي كتقولي لي 11 فانز طاطا حياه؟ اسراء جو كرو. علاش اسراء؟ علاش تقولي لي 11 راه مزيانه. شوف راه المهم ماشي هو الحوايج اللي عندنا كيفاش دايرين، المهم هو حنا كيفاش كنشوفوا دوك الحوايج اللي عندنا. راه هي السعاده. ديما شوفي الحاجه اللي قدامك، شوفي يكون عندك ستيلو، تشوفي الستيلو ديال مورو وراه بيك. فهمتي؟ تكوني كتاكلي مثلا في سالاد الخص، تخيلي انت كتاكلي في شي حاجه في فروماج وداك الشيء، راه سا سباس ايسي، تو سو باس ايسي، حتى لدماغك داكشي اللي خاصو. المهم
تنشكركم على هاد الليله هادي وعلى هاد اللقاء هذا. الله يحفظكم لينا، وغدا نتلاقاو ان شاء الله مع 11 صباحا. الله يبيتكم في رحمه الله. الله يحفظك ليا شيماء الغزاله، خليكم ليلي. ميرسي بوكو، جو vous embrasse très fort et je vous donne rendez-vous demain à 11h. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ مع السلامه. لا طعم شوفي دخلي الكوزينه البيسي سميتو القزعه وحطي التليفون قدامك، عرفتي تكوني كتكسكسي وانا قدامك بغيطلع لك كسكسو رائع. شوفي بالتجربه هادشي تنقول لك. وسيروا الله يعاونكم، تصبحوا على خير. بيزويات.